السلام عليكم، نتمنى تكونوا لاباس بخير ولا خير. اليوم جيتكم بإن فيديو باش نهضروا على ابليكاسيون دو مونتاج. هو راه كاين بزاف ديال لي زابليكاسيون، ولكن اللي انا كنخدم بها وكنلقاها سهله هي ابليكاسيون انشوت. الوغ من بعد ما تكونوا درتوا ليها انستالاسيون و غندخلوا ليها ديريكتومون بحال هكذا، كنلقاو 3 بوطون: فيديو، فوتو اي كولاج. فوتو اي كولاج كيكونوا خاصه للتصاور اللي بغيتو تصاوبوهم، مثلا التصويره اللي غتحطوا في الاول ديال لا فيديو ديالكم في يوتيوب كيفاش بغيتوها تكون. دونك هنايا سي فاسيل انكم تخدموا بها. مثلا هنا نختاروا هذه وهذه وهذه. هنا بغينا لا فاصون كيفاش بغينا لي فوتو يكونوا محطوطين في هذا الكادراج. هنا عندنا بليزيور شوا. سينون ابري بالنسبه للفرونتيير هنا شحال بغيتو يكون الفرق ما بين كل فوتو، وهنا لا غراندور ديال ليماج، وهذا بيان سور شفتوا كيفاش كيرد هذوك القنوت ديال كل فوتو. بامكانكم ملي تساليو بحال هكذا كديروا ان فون ديكرون اللي يكون بشي لون باغ اكزومبل، وكديروا انغيستري. ابري ملي كتساليو كديروا سوفغاردي. الا بغينا نصاوبوا اون فيديو، دونك كنمشيو لا بارتي فيديو، كنديروا اون نوفيل فيديو، وهنا كنختاروا مثلا نختار هاد 3. هنا كيعطيني لا فوتو بالطول. انا بغيت لا فيديو ديالي تكون خاصه اليوتيوب. غنمشيو لاطوال، وهنايا لتحت كنلقاو هاد المونتاج اللي كنصاوبوه، واش غنحطوه في تيك توك، واش غنحطوه في انستغرام. حنا غنحطوه في يوتيوب، دونك غيعطيوه لينا بالطول بحال هكا، بالعرض باردون. دونك هنا هذاك الخطوط البويض اللي كيبانوا لكم من الفوق ومن التحت نقدروا نحيدوهم الا درنا هاد لا باغ بلونش حتى للقنت. دونك كيتعمر لنا ليكرون، كنديروا انغيستري. هي نصيحه اللي غنقول لكم، هي ملي غتبغيو تصوروا اون فيديو لليوتيوب، من الاول من تبغيو تستعملوا التليفون ديالكم في التصوير، صوروا بالعرض، ما تصوروش بالطول، سينو راه غتلقاو ليماج ديالكم سور يوتيوب غدا طويله، وعلى اليمين وعلى اليسار كاين فراغات بويض. دونك من الاحسن من الاول من صوروا بالعرض. وبيان سور غتكونوا قاديتوا لا كاليتي ديماج ديالكم في لا غاليري، فين حاطين التصاور ديالكم، غتكونوا قاديتوا اللوينات اللي بغيتو. اي باغ لا سويت ملي كتجيو الانشوت كديروا جوست لو مونتاج. هنا انا جبت هاد لي 3 فيديو اللي عندي، مني غنبرك مطولا على لا فوتو كيخرجوا ليا كنقسمين ب3 اللي انايا جبتهم هنايا عندي في الانشوت. نقدر نلعب بلو فات انني نديرها لقدام الوسط ولا نرجعها للاول. كنلعب بالترتيب ديالهم. سينو عندي لا بارتي ميوزيك اللي انا كنفضل انكم ما تستعملوش لا ميوزيك صوف الا كنتو شريتو لي دغوا دوتور، ما الا كنتو ما غتشريوهمش من الاحسن ما تستعملوهمش، حيتاش غادي ما يقبلوش لكم مونيتيزاسيون في يوتيوب. والا الا بغيتو تستعملوا لونغيسترمون باش كتخدموا لا فوا ديالكم، من الاحسن لونغيسترمون دو فوا بالنسبه لتسجيل الصوت ديروا حتى تساليو المونتاج في مره، يعني صافي ما بقى لكم حتى شي حاجه ديروها، عاد ديروا التسجيل ديال الصوت، حيت غادي يطراو لكم مشاكل من غتكونوا صافي قديتوا وهضرتوا وسجلتوا كل شيء ووليتوا بغيتوا ترجعوا عاوتاني تقادوا شي حاجه في المونتاج، غتلقاو الصوت بديتوا كتقيسوا فيه. وحتى هذاك الشيء اللي غادي نوريه لكم غتكونوا كتزيدوه كله غادي يتحرك من بلاصتو. دونك الصوت هو اخر حاجه كديروها. هادي بالنسبه لا ميوزيك، الصوت، لونغيسترمون. بالنسبه للستيكر كتقدروا تزيدوا شي حاجه الا بغيتوها. هنا عندنا هادو بالنسبه لتصاور انيمي كاين في هاد لابارتي. ملي كتساليو كديروا
enregistrer. Sinon الا بغيتو هاد لا بتيت فوتو اللي زدتو تقدروا تصغروها تكبروها تحطوها فين ما بغيتو كتحركوها. الا بغيتوها تكون غير في الاول بحال دابا هكا وتحبس. سينو الا بغيتوها تبقى حتى الاخر بحال هكا. دونك جوست كتجبدوا هذيك لا باريير صفراء وكتجبدوها حتى الاخر وكتبقى معكم توت لا فيديو. الا بغينا نديرو ليها سوبريمي كنديروا لها لا سيليكسيون و افاسي. سي سا. انا الاخرين غادي نقاد ليهم حتى هما لا توال هادي حتى هي ثلاثه بهم سي بون. الا بغينا نزيدو ان تكست دونك لا بارتي فين بغينا نديرو لو تكست كنكتبو مثلا سلام. هنا عندنا الا بغينا نديرو une autre phrase كنبركو كنهبطو لتحت سلام. كنبدلو لي كولور الا بغيناهم بشي لون. وهنا كيفاش بغينا يكون الشكل. هنا واش بغينا كبير ولا صغير. هادي واش بغينا الكلمه يكونوا الحروف ديالها مبعدين ولا مقاربين. وهادي واش بغينا يكون مسافه ما بين الكلمه اللي الفوق والكلمه اللي لتحت. وهادي الا بغينا هذيك الكلمه اللي كتبنا كيفاش تدخل على الفوتو. انا كتعجبني ندير هذه اللي كتكون من الفوق لتحت ولا باريير فيرت كنديرها حتى الاخر باش كتهبط بشويه عليها. انا داكم كيفاش خرجت فوالا باغ اكزومبل. عاوتاني الا بغينا نجبدوها حتى الاخر فوالا كتبقى معنا حتى الاخر. سي سا enregistrer. بالنسبه للو فلتر هذا الا بغيتو تقادو لي كولور سينو كنخليها انا اوريجينال. كنكون ديجا قاديت لي كولور في الاول قبل ما نجيب تصاور كلشي الانشوت. بالنسبه للديكوباج هذه لاش كتصلح لكم الا بغيتو تقطعوا لا فيديو ديالكم. باغ اكزومبل عندكم لا فيديو طويله بزاف وبغيتو تقادوا فيها شي حاجه في الوسط اللي ما عجباتكمش. باغ اكزومبل هذه غندير لها ديكوباج. هذاك الخط الابيض هو فين انا الحاجه اللي ما عجبتنيش دونك غناخذ الخط الاخضر حتى لتما وغندير اوكي. هنا شنو عطاني لا فيديو اللي كانت عندي هي هذه. هذيك لا فيديو الصغيره كنديروا بحال هكذا خرجوا عندنا 4. شفتي في الاول كنت درت غير 3 دونك هذه وهذه كانوا اون سول فيديو قسمتهم على 2. شي حاجه ما عجبتنيش في لا فيديو نقدر نقص منها نقدر نزيد. شي كلمه ما عجبتنيش كنقص بحال هكذا صافي كتختفي. انا اللي كنصحكم هو من تبغيو تصوروا اون فيديو ما ديروش لا فيديو دقه واحده كلها موصوله يعني فيديو واحد مجموع. كنفضل ديروا دي فيديو اللي مقطعين يعني بليزيور فيديو باش من تبغيو ديروا المونتاج هنايا يجيكم سهل. كيفاش الا بغيتو شي حاجه تنقصوا منها ولا شي حاجه تحيدوها كيجي سهل ماشي تبقاو كل مره كديروا الديكوباج. باغ اكزومبل هذا ندير له لا سوبريسيون المقطع كله بحال هكذا كيمشي. الا مثلا بغيت نزيد ندير شي كلمه كندير ان فيد. هاد لا بلوس روج كيصلح لكم حتى الا بغيتو تزيدوا تفكرتوا بغيتو تزيدوا شي فوتو ولا شي فيديو. سلام نكتبو بالابيض باش يبان حيتاش عندي لو فون كحل باغ اكزومبل. شفتي
الوغ هداكشي اللي كنت قلت لكم قبيله، الا كنتو تساليتو تفكرتوا شي حاجه وبغيتو تقادوها وكتسوبريمي ولا كتلقاو هذوك لي تكست اللي نتوما كتبتوهم كلهم تزقلوا لكم، كلشي كيكون ديكالا. باغ اكزومبل نتوما كتبتو هذه هنا كتلقاوها رجعات اللور، هادشي عاوتاني كتلقاوها رجع بحال هكا. دونك من الاحسن حتى كتكونوا قديتوا المونتاج كله في مره صافي، تاكدتوا من كل شيء، عاد كديروا لونغيسترمون ديال الهضره اللي بغيتو. بالنسبه لا فيتيس باغ اكزومبل كتصلح لكم الا كنتو بغيتو شي بارتي دوزوها مزروبه، فهنا كتقدروا تلعبوا في هاد لا بارتي هادي ديال لا فيتيس. الفوليوم حتى هو كتقدروا تلعبوا فيه بالنسبه لكل سيكونس بوحدها. يعني بغيتو اون سيكونس تكون الصوت ديالها مرتفع على الاخر تقدروا ديروها حتى هنايا. دوبليكي الا كنتو بغيتو شي سن تعاود، باغ اكزومبل هادي بغيتها تعاود في الوسط وفي الاخر، دونك كندير دوبليكي كتعاود ليا جوج مرات، نقدر هذيك نحولها تولي حتى الاخر. والا بغينا مثلا نزيدو شي ستيكر، دونك كنمشيو لهداك لو بونوم اللي لتحت وكنزيدو مثلا هاد لاك دي مان، نقدروا نصغروها نكبروها نحطوها نابورت او اوسي، نخليوها هنا مثلا. هنا اللي ديكالي هي وسلام، انا بغيتها تكون في نفس الوقت، دونك هي كنبرك عليها وكنجرها في نفس البلاصه مع الاخرى. ولا بغيتهم يكونوا بجوجهم مطولين، دونك بحال هكا كنقادهم بجوج شنو كيعطي سا. الا بغينا هذيك الدخله ديال لا دوزيام فيديو كيفاش غتكون مع لا بروميير فيديو، شنو كنديرو؟ كنمشيو لهداك لو بوين بلون اللي كاين لتحت في المونتاج. باغ اكزومبل هادي هنا كنختاروا كاين لي زيفي دو باز اللي هادو اللي في الصف الفوقاني، سي دي زيفي دو باز. هادوك اللي تحت كلهم بايون اللي بالفلوس. انا كنختار هاد الثانيه و لا باريير بلونش حتى الاخر، كتعطيني الدخله نتاع اون فيديو فوسط اون فيديو. باغ اكزومبل فوالا لو تكست غنخليه جوست في لا بروميير، نصاوبوه الثانيه مثلا بشكل اخر، كندير هادي فوالا شنو كيعطي، اي الثانيه بهذا الشكل. فوالا لا فيديو كلها كيفاش غتكون. هادو هما الاستعمالات اللي مهمين في الانشوت بالنسبه للمبتدئين في المونتاج ديال الفيديو. نتمنى يكون الفيديو عجبكم عاونكم شويه. هو سي جوست لو فات انك تخدم فيه وتكتشف كيكون سهل، ماشي صعيب في الخدمه ديالو. نتمنى ديروا سبسكرايب للقناه ديالي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. ميرسي بوكو، بسلامه.